السلام عليكم الخوت. ان شاء الله في هذا الفيديو غنشرحوا واحد ال plan اللي متلف كلشي صراحه، هو انه واش انا ممكن لي انا ندفع الفيزا دابا وما باغيش نسافر حتى الشهر الجاي او حتى الشهر اللي موراه. الجواب ببساطة هو يمكن لك، تقدر تمشي تدفع اليوم وانت مازال ما غتمشيش حتى لواحد شهرين ولا شهر ونص عاد تمشي. OK، نعطيكم انا المثال ديالي. الفيزا خرجت لي في 23 سبتمبر، هي كتبان لكم. Oops. OK، كتشوفوا ان الفيزا خرجت لي في 23 سبتمبر. OK، الصلاحية ديالها هي 3 شهور باش انك تبقى في البلاد، باش انها صالحه باقا انت في المغرب هي 3 شهور. اذا مشيتي فتي 3 شهور وباقي عندك الفيزا كتسمى الفيزا تحرقات. الا مشيتي بقيتي جالس في المغرب بهاد الفيزا هادي وما خويتيش البلاد، ما مشيتيش لتايلاند لمدة 3 شهور، تحرقات الفيزا. حيت دابا ملي كتمشي لتايلاند عاد كتبدا 3 شهور، كتبدا شهرين عاد عندك شهر زيادة، 1 month extension. OK، شنو درت انا؟ عطاوني الفيزا 26 سبتمبر، فوقاش الصلاحية ديالها غتسالي 28 ديسمبر. كتعني انه خاصني نخوي البلاد، خاصني نخوي المغرب قبل ما يجي 28 ديسمبر باش ما تحرقش ليا الفيزا. اشنو درت؟ شوفوا معايا الطبعة الحمراء، شوف معايا الطبعة الحمراء فيها 1 ديسمبر، فيها 1 ديسمبر. يعني بقيت جالس انا واحد تقريبا بقيت جالس واحد شهرين ما كاملاش، عاد مشيت بحالي، حيت عاد مشيت لتايلاند. اشنو داروا هما في ال immigration في المطار؟ كيديروا نهار كتحط رجلك في تايلاند عاد كتبدا الطبعة ديال 60 يوم، عاد كتبدا الطبعة ديال 60 يوم. OK، باش ما يمشوش بالكم بعيد تقول الا مشيتو تطبعوا ليا في المغرب راه صافي تما هو تاريخ البداية. لا، تاريخ البداية كيكون هو نهار تحط رجلك في تايلاند. تما في l'immigration ديال المطار تما كتطبع لك شهرين في ال passeport. شوفوها معايا من 1 ديسمبر حتى 23 يناير، من 1 ديسمبر حتى 23 يناير هي شهرين. انا خرجت في 5 يناير، خرجت قبل، دوزت غير شي شهر ومشيت بحالي. هذيك الطبعة التحتانيه بالزرق هذيك ديال الخروج، ختم الخروج. OK، بالنسبة للناس اللي باغيين يجلسوا 3 شهور، راه ملي كتنزلوا نتوما للمطار كيطبعوا لكم شهرين. ملي كتقرب تسالي ديك شهرين، مثلا عندي 23 يناير غيسالي ديك شهرين، خاصني نمشي قبل، خاصني نمشي مثلا في 22 23 يناير l'immigration في بانكوك ولا في بوكيت ولا في باتايا ويزيدوني شهر، هي 3 شهور. OK، حيت في الفيزا راه ما كيطبعوش لك، ما كيعطوكش في ال passeport ديالك هكا 90 يوم، لا كيعطوك 60 يوم زائد 1 month extension. OK، alors بالنسبة للناس اللي باغا تدفع قبل وتسافر من بعد، ممكن انكم ديروها كيف ما كندير انا. كناخذ ال passeport ديالي كنمشي نديه، كيطبعوا لي الفيزا صافي، كنجلس حتى كترشق ليا وكنمشي، بشريطه ما نفوتش هاد التاريخ هذا اللي كتبين ليا هنايا. شوفوه 28 ديسمبر، ما نفوتوش، خصني نمشي في 25، نمشي في 20، فهمتوا؟ قبل ما يتحرق هاد 28 ديسمبر ما خصهاش توصل. هادشي اللي كاين، كنتمنى نكون وصلت لكم معلومة، وهادشي اللي كاين. اللهم يسر.